لو انت شغالة بغرزة حشو ودلوقتي خلصتي السطر بتاعك وانت لسه عاوزة تزودي غرز كمان عشان مثلا المقاس يتظبط، عشان البترون لسه مخلص عدد الغرز المظبوط، عديتي السلاسل غلط، اي شيء كان، دلوقتي عاوزة تزودي غرز، هتعملي ايه؟ تعالي اقولك تعملي ايه. هتدخلي كده في اخر سلسلة انت اشتغلتي فيها اخر غرزة حشو، خدي لفة واطلعي، معاكي كده حلقتين على الابرة، خدي لفة واطلعي من اول حلقة، بعدين خدي لفة واطلعي من حلقتين. كده انت عملتي السلسلة وعملتي غرزة الحشو. عاوزة تزودي غرزة تاني، هترجعي تاني تدخلي كده في اخر سلسلة اشتغلتي فيها، خدي لفة واطلعي، معاكي حلقتين، خدي لفة واطلعي من اول حلقة، كده انت عملتي السلسلة على السطر، خدي لفة واطلعي من حلقتين، كده انت عملتي غرزة الحشو بتاعتك. وهكذا افضلي زودي بقى العدد اللي انت محتاجاه لحد ما توصلي للمقاس المظبوط بتاعك. بس كده. لو حابين اقول لكم بقية الغرز قولوا لي تحت في الكومنتات، ودعوة حلوة منكم عشان يوصل لكم كل جديد. يا ريت كومنت وشير للفيديو، ولو انت ما اشتركتيش لسه في الصفحة والقناة باسم كروشيه توتا المبدعات على الفيسبوك واليوتيوب، يا ريت تشتركي وتنوريني وتسيبي لي تعليق ودعوة حلوة منك. ان شاء الله اشوفكم في فيديو تركايه جديدة واكمل لكم بقية الغرز لو انتوا حابين.